انا عمري 35. مقتنعة؟ مقتنعة. بالفعل؟ حرة يا خيي. ايه انا هيك بحس. هلا عندي اصحاب كبار واصحاب انا وياهم، ايه بس انا بحس حالي غير شيء عنهم، انا بحس حالي غير شيء عنهم. قد ايه اعمار اصحابك؟ كبار، في بال 85، في بال 80، في بال 84. يعني عرفت قد ايه عمرك؟ شو قد؟ لا اذا كنت مصاحبه وحده عمرها 80 سنة، شو معناتها صرت من عمرها انا؟ انا بدي صاحب عمرها 80 سنة؟ ايش عليه؟ انه يمكن من عمري، بس انا هن مثلا بيقولوا عمرهم كذا، بقول لها انا اصغر منك، مع انه هي بتكون من عمري يمكن او اصغر شوي، بس انا ما بتقبل انا انه انا عقلي هيك حرة، انا نفسيتي هيك. قد ايه سيدة بعمرك قادرة فعلا تتماهى مع صبية عمرها 35 سنة؟ ايه يعني بس يعني تكوني مثلها؟